السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا لا ليكتور لا باج 161 161. alors عندكم فيها ان تكست ديفالواسيون. غادي نقراو لو تكست بالفرنسيه، من بعد غادي نشرحوه بالدارجه ولا بالعربيه. باغ لا سويت غادي نجاوبوا على الاسئله اللي عندكم. فوالا alors on commence. Le titre ديال لو تكست هو prudence prudence. Alors prudence prudence. Il y a différents types de panneaux de signalisation qui s'adressent aux pratiquants de la route pour qu'ils soient conscients du danger. Voilà ce qu'ils peuvent exprimer. Alors, il y a différents types de panneaux de signalisation. كاين بزاف د الانواع ديال لي panneaux de signalisation ديال العلامات الطرقيه qui s'adressent aux pratiquants de la route. يعني اللي يعنيو ولا اللي كيتوجهوا لينا الناس ديال مستعملي الطريق pour qu'ils soient conscients du danger، باش هاد الناس اللي كيستعملوا الطريق يكونوا واعيين بالخطر. voilà ce qu'ils peuvent exprimer. voilà alors هاد العلامات هادو اللي عندكم هنايا غادي نشوفوا شنو المعنى ديالهم. usagers de la route، الناس اللي كيستعملوا الطريق. si vous voyez، alors هنا هاد الشيء هذا معني الناس اللي كيستعملوا الطريق. si vous voyez إلا شفتوا des panneaux en forme de triangle à bord rouge. إلا شفتوا des panneaux en forme de triangle. alors هادو هما les panneaux en forme de triangle، يعني مثلث. alors هنا خصكم تكونوا كتعرفوا شنو هو مثلث بالفرنسيه، شنو هو مربع. نديروا واحد لا بيتيت ريفيزيون ديال الاسماء. alors عندكم مثلث كيتسمى بالفرنسيه ان تريانغل. تريانغل يعني بحال 3 فيه 3 ديال الاضلاع. من بعد عندكم رون او بيان سيركل، هي الدائره. من بعد vous avez le carré هو المربع، والمستطيل هو ريكتانغل. فوالا هادو نورمالمون خصكم تكونوا عارفينهم. alors هنا قالوا لكم si vous voyez des panneaux en forme de triangle à bord rouge. الا شفتوا مثلث وعنده لي بور ديالو، يعني الجوانب ديالو مدورين بالاحمر، اشنو كيعني ليا؟ هنا كيحذروا لكم من الخطر، يعني كاين شي خطر. prêtez attention au danger qu'il vous annonce. voilà ردوا البال الخطر اللي غادي يقولوا لكم. la nature du danger est précisée par le symbole dessiné en noir au centre. يعني الخطر كيكون باين لكم لداخل، بحال دابا هاد الاولى هادي شنو دايرين لكم؟ عندكم مثلث لي بور ديالو حمرين وراسمين لكم في الداخل ان تران، يعني انتباه شنو راه لو تران تيدوز من هاد الطريق. في هاد الثانيه الخطر اللي كاين هنا، يعني راه هنا كاين مثلا اون ايكول، هنا عاوتاني vous avez un virage. c'est bon. alors la nature du danger est précisée par le symbole dessiné en noir au centre. par exemple présence de virage، هنا كاين virage. passage à niveau، voilà كيما قلت لكم لو تران passage à niveau هي واحد الكروازمون اللي كيكون عندنا واحد ان كروازمون دون روت، يعني كروازمون في الطريق ما بين لي غاي ديال الشومان دو فير، دوك لي غاي اللي كيدوز منهم التران والناس اللي كيدوزوا بالسياره. ou bien présence d'une école par exemple. voilà هما هادو هنايا فوالا كيدوز عندنا لو تران، هنا كاين اون ايكول وهنايا كاين ان فيراج. الوغ غتعقلوا على فاش كيكون عندكم مثلث مدور بدي بور حمرين، هذا كيعني لنا تحذير، كيحذرونا من شي خطر. maintenant usagers de la route on va passer. si vous voyez إلا كتشوفوا des panneaux de forme ronde cerclés de rouge. alors هنا ما بقاش مثلث، ما كنهضروش على ان تريانغل، كنهضروا بلوتو على لا فورم روند دائريه. الوغ دائره ولي بوغ ديالها مدوره بالاحمر بحال هادي، عقلوا عليها. الوغ فاش كيكون عندكم هادو العلامات ديال المنع، يعني شي حاجه كيمنعونا من شي حاجه. ne faites pas ce que l'on vous interdit de faire. voilà ما ديروش داكشي اللي كيمنع عليكم انكم ديروه. باش كتكون عندي دائره ولي بوغ ديالها حمرين، الوغ هنا كيمنعونا من شي حاجه. l'interdiction هي interdit، هي ممنوع. l'interdiction s'applique à tout moment et commence au panneau. voilà المنع كيبدا ليا من اي لحظه
ابتداء من et commence au panneau كيبدا ابتداء من داك البانو فين محطوط. Elle cesse lorsqu'un autre panneau est placé pour y mettre fin. alors وإمتى كيتسالي ليا المنع ملي كتكون عندي واحد البلاكه واحده اخرى ولا واحد البانو اخر اللي كيحيد لي داك المنع. Voilà, sens interdit pour les véhicules, les deux roues ou les piétons. بحال دابا هنا هاد الاشاره الاولى ولا هاد البانو الاول شنو كيعني ليا؟ كيعني ليا ممنوع. الوغ ممنوع على الراجلين، ممنوع على الناس اللي غاديين على رجليهم. هاد الثانيه ممنوع على الناس اللي كيركبوا الدراجه، مثلا في لوطوغوت الناس اللي كيركبوا الدراجه ولا الراجلين ممنوع عليهم. فوالا كيكون عندكم هاد لو سيركل بحال هكا وداكشي اللي داخل منه هو اللي ممنوع. سي بون. On passe maintenant usagers de la route en voiture ou à pied. alors هنا مستعملين الطريق اللي عندهم السيارات ولا اللي كيتمشاو على رجليهم ou à pied. alors si vous voyez إلا كتشوفوا des panneaux de forme ronde à fond bleu. alors هنا عندنا دائرة ولا فوالا لي لو فون ديالو شنو زرق ماشي حمر. هنا شنو كيعني ليا؟ كنلتزم بداكشي اللي كيطلبوا مني. obligez-vous فوالا خصكم obligez-vous à faire ce que l'on vous demande de faire. فوالا هنا هادو العلامه ديال الالتزام يعني خصنا نديرو داكشي اللي تيطلبوا منا نديروه. vous n'avez pas le choix ما عندناش الاختيار. chemin obligatoire pour piétons obligation de tourner à gauche. فوالا مثلا فاش كتكون غادي في الطريق ديك الطريق اليمينيه كتكون خاصه بالناس اللي كيتمشاو على لا بيسيكليت باغ اكزومبل. الوغ غادي نعقلوا على هاد ثلاثه. الا كان عندي مثلث ان تريانغل قلنا مثلث بالفرنسيه تعقلوا عليه حيت عنده ثلاثه ديال الاضلاع. الوغ تريانغل 3 ان تريانغل الا كان عندكم لي بور ديالو بالاحمر هذا كيعني ليا التحذير من الخطر، كاين شي خطر. الا كانت عندي دائره ودايره بالاحمر الوغ هذوك علامات المنع. سينو الا كانت عندي دائره زرقاء الوغ كنلتزم بداكشي اللي غادي يطلبوا مني. maintenant غادي ندوز وغادي نجاوبوا على الاسئله اللي عندكم. vous avez je réponds aux questions. la première question, quel est le type de ce texte? شنو هو النوع ديال هذا التكست؟ الوغ راه باينه le type de ce texte est injonctif. c'est un texte injonctif. deuxième question, سؤال تاني. deuxième question, quels sont les types de panneaux de signalisation؟ هنا سولكم على الانواع. شنو هما الانواع ديال لي بانو دو سيناليزاسيون؟ حنا شفناهم كاينين ثلاثه الانواع. النوع الاول ديال التحذير من الخطر، النوع الثاني ديال المنع، والنوع الثالث هو ديال الالتزام. alors il y a des panneaux signalant des dangers راه عندكم الفوق ou bien des interdits ou bien des obligations. un danger خطر، interdit المنع، obligation كلتزم شي حاجه. troisième question, à quoi reconnaît-on les panneaux qui indiquent un danger؟ alors هنا à quoi باش reconnaît هي كنعرف connaître quelque chose كنعرف باش كنعرف les panneaux qui indiquent un danger فينهم باش كنعرفوا العلامات اللي كيمثلوا لي واحد الخطر. alors قلنا بلي الخطر العلامات اللي كيحذروا لي من الخطر ce sont des panneaux en forme de triangle à bord rouge. هما هادو. si vous voyez des panneaux en forme de triangle à bord rouge prêtez attention au danger. c'est bon هنا هادوك هما ديال الخطر. et quatrième question, quelle est la forme des panneaux qui interdisent؟ شنو هي la forme ديال les panneaux اللي كيمنعوا عليا العلامات المنع؟ alors des panneaux ronds cerclés de rouge annoncent des interdictions. voilà les panneaux اللي كيديروا لي المنع هي فاش كتكون دائره وعندها لو سيركل وعندها لي بور في الاحمر. فوالا كوم سا غادي نكونوا وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر تكونوا استفدتوا.